السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد الكهربائي فتح كرتونة الحافظ بلازما 32 بوصة. طبعا شركة كلش حلوة الحافظ، هاي مواصفاتها. هاي طبعا بيها مواصفاتها حلوة، بيها واي فاي، السمار الداخلي، underwear، يعني تفتح تطبيقات، جميع تطبيقات HD full، تاخذ USB، تقدر تربط لها ماوس، معها ريموتات هدية اثنين. مواصفاتها كلش حلوة ومرتبة. ستلايت داخلي، هاي الستلايت مالتها سان، طبعا ناصبها البلازما، وهذا يجي معاها ريموت هدية، هذا الصغير. طبعا استخدامه كلش سهل، وتقدر عن طريق ال USB تربط لها ماوس. هسه احنا هاي القنوات مالتها، زي الصوت، اسمعكم صوتها. طبعا صوتها كلش حلو واضح، وتقدر تطلع التطبيقات. هاي القائمة الرئيسية، من تضيف القائمة الرئيسية راح يطلع لك هذا من ناية المداخل، ال HD 1، HD 2، USB و AV و TV. TV تفرع على ارضي ولا ستلايت داخلي، ومنها تحول على التطبيقات، جدا سهلة. طبعا تطبيقاتها كلش حلوة، بس خلينا نكون نوضح لكم شوي، الكاميرا ما واضحتها مو قوية. طبعا التطبيقات عندي اليوتيوب وكل التطبيقات، الفيسبوك واضافاته، وبعد هواي تطبيقات وقنوات يشغل افلام. هسه طبعا هاي التطبيقات شوي نقرب لكم نشوفكم اليوتيوب. هسه بندخل على اليوتيوب، كلش سهل، راح يطلع لك الفيديو. طبعا انت تسجل باليوتيوب عادي نفس شغلة الموبايل. مثلا هسه نشغل لكم اي شيء، مثلا نجرب مثلا مجرد نقول هذا، مثلا نشوف هذا المقطع مال العتاق. طبعا راح يطلع لك مواصفات كلش حلوة، تقدر منها تقدم، هاي منها تقدم و منها تزيد. هسه من قدمنا ندوس اتجاه لي جوا، عم نطلع لكم القائمة، تقدر من هاي تقول HD. هسه مثلا راح يكتب لك HD 100، ورا هاي تحط على 700، اكو مقاطع مثل 1800، هسه هذا على 720 راح يصير لك وضوح HD 1700، تقدر توضح بعد اقوى واكثر. وان شاء الله عجبتكم هالبلازما، وكلش مواصفاتها حلوه، سهله جدا. على هاي نطلع من الفيديو، هاي الفيديو كأنك عندك. عندنا برنامج ثاني. إيه طبعا هالبرنامج جدا سهله. نظف المكان، فات الأوان. من هذا هسه نرجع على التلفزيون العادي، ومن تخرج من ال TV ندخل على ال TV، تطلع من القائمة عندك هاي القائمة الرئيسية، منها بعد الاعدادات، تضيف قنوات، من على القناة شوف، تضيف بحث، تنظم، منها تريد تمسح، تريد ترتب القنوات ترتيبات شوف، ومنها ترجع على الشبكة، وهاي تعرف النظام بعد، ومنها تقدر هم تطبع التطبيقات، كل التطبيقات، اضافة تطبيقات، اضافة مشغلة، مساحة متوفرة، تقدر تضيف له مساحة اكثر عادي، تقدر تضيف فلاش مثلا 16 جيجا او 32 جيجا، ومواصفات كلش حلوة. وطبعا بيها بعد برنامج، هسه راح نشوفكم اياه، بس ما يظل عندنا وقت، احنا نريد 4 دقائق المقطع عمود لا يتحمل. ان شاء الله هذا هسه نقرب لكم اياه. هذا البرنامج يمكن ان شاء الله يوضح لكم هذا المقطع، ان شاء الله نشوفكم اياه. هذا وهذا اثنيناتهم يفتح قنوات مشفرة، بس لكن يدور اشارة قوية، يعني انترنت قوي. وان شاء الله عجبتكم البلازما. تقريبا سعرها 200 الى 210 الى 205 عراقي، بيها ستلايت داخلية، مواصفاتها كلش حلوة، وان شاء الله تعجبكم. شكرا لاشتراككم في قناة محمد الكتروني.